حبيبي استاذ عدنان، يعني انا اريد اقول لك احد النواب يقول اشتركت في انتخابات وبلطت شارع على حسابي يخدم 300 بيت، يقول هاي المنطقه ما طلع لي من عندها ولا صوت. يعني بالنهايه المواطن هم جاي يعرف هاي الكلاوات المبرده. طبعا انا ما اتفق انه اكو سبلت وثلاجه، يعني احدهم مبرده هاي صغيره مال 75، فالسعر ما زاد هواي، كان 50,000 يجوز سووها 75. هم هيك يعتقدون. فعلا نحن ننتقد هذه التصرفات من الاشخاص اللي يسووها، ما ننتقد هاي التصرفات للمواطن صاحب الحاجه. هاي المبردات المواطن يحتاج ايضا رساله من عندنا دائما. انا هاي ما سائله للشباب، بس لا تطلع صناعه كلها ايرانيه. كلها ايرانيه. اجل كلها ايرانيه. هاي الصغيره الاقتصاديه 75 يعني، وجايه تقريبا حزب واحد اللي يوزعها ساعدنا. حزب واحد اللي يوزعها، حزب واحد اللي يوزعها تقريبا، يعني بشكل واضح وصريح، يعني بدون تفكير، بدون باشر عقبه يسوون لنا مخالفه انتخابيه قلت تنتقد انت في التحالف معين. لا بعدنا ما بادين بهاي الشغله مال الانتخابات، وخذ راحتك يعني. المهم فحزب واحد هو جاي يقدم هاي المبارده الخضراء بس الحجم الصغير ويخليها على صور المرشحين، وهي عيبه. مثل ما غيره وخلي اقول لك مثل ما غيره جاي يبطلون الناس من الحشد الشعبي حتى يعينوا الناس بمكانهم، وكل واحد من المرشحين ماخذ له 400 500 مرشح. وخل اضحكك بعد اكثر، وهاي النكته الاكبر. هواي من المرشحين والنواب اللي تابعين للحشد الشعبي خالين جنود عندهم، هذول الجنود يشتغلون شايكيه. والله بشرفك مو عيب نرجع لايام المراسلين، يسمعوني هم وخلي يقولون لا. زين بشكل واضح اكو استغلال للموارد البشريه للدوله، اكو استغلال لنفوذ الدوله، اكو استغلال لمال ما اعرف منين. هذا انا قلت لك في بدايه اللقاء، قلت لك هذه فرصه ان نوصل للناس. تقول لي صوتكم ما جاي ياثر، اذا واحد جاي احنا جاي نحكي ويا الناس، نوصل لهم الى ابعد منطقه. قبل فتره قالوا راح يصير اكو اعتقال عليك، اكو كذا القاء قبض، وهاي الامور الاخرى احنا جاي نتعرض لها، لكن بالتالي احنا لازم نبقى حتى ناثر في ابعد المستويات. اوكي احنا ما نريد نخاصم الكل استاذ عدنان، لان احنا انت تعرف احنا في غابه، ولازم اكو فد علاقات معينه مع الناس، مع المجتمع، مع الوضع، حتى الوضع السياسي. هذا به حمايه وبه بعد اخر. وصولنا للبرلمان ومشاركتنا ربما نستطيع في المستقبل على الاقل من حمايه اصدقائنا. وهنا انا اريد احكي ويا استاذ منافه كلمه. في 2017 كنا نتظاهر كل واحد جهه، التيار الصدري والتيار المدني في جهه، كنا وجوهنا على السعدون، والتيار الصدري كان وجوده في مقابل ساحه التحرير. صار اجتماع جمعنا في مقر السلم والتضامن، اجى تحياتنا لهم الشيخ صلاح العبيدي والدكتور علي سميسم. فهذا الطرح المدني الخشن تتذكر ساعدنا نقول انتم مشاركين بالفساد التيار، انتم عندكم وزارات، احتراماتنا لهم، كان ردهم جدا رائع واقنعنا. وبعدها بدا المشروع اللي انتج عنا سائرون في هذه الجلسه، وتلقون صورها دكتور جاسم الحلفي، علي الرفيعي، الكثير من الشخصيات كانت جالسه. قلنا لهم انتم شلون تشتركون بهاي الحكومه؟ كانوا مشتركين عندهم وزارات، انتم شنو هذا؟ انتم باقين وياهم هذول فاسدين وانتم جاي تشتركون بتظاهرات؟ بهالبساطه جاوبونا، قالوا احنا عندنا ناس وجمهور، وذول يوم ممكن احد يعتقد، ممكن واحد يصير عنده مشكله، وجودنا في داخل الحكومه للحفاظ على هذا الكيان المجتمعي الكبير. بالتالي جواب مقنع. احنا اليوم ضروري ان يكون ناس مدنيين وطنيين ديمقراطيين يوصلون الى مكانات على الاقل يحمون الصوت. شو احنا من ناحيه استاذ عدنان منظماتنا تحكي بحريه التعبير وحق الاحتجاج وحق الحصول على المعلومه، يا سيدي انا الاحوال الشخصيه ذكرت في سبيل على بس هاي الفكره الاخيره واسكت بعد. الفكره الاخيره واسكت. الفكره الاخيره لا انا ما لي علاقه بغيري، انا جاي احكي عن مشرق ابن الحركه الاحتجاجيه من 2011، ابن الحركه الوطنيه من 2011، جاي احكي على شخص مر بكل هاي المخاضات. لا تحكي لي على وليد لحظه تشرين استاذ عدنان، انت تعرف هاي الاشياء. بالنهايه انا اريد اقول ضروري انه احنا نتواصل مع الناس ونوصل لهم. انا ما مسؤول عن شخص وصل اذا فشل وصار تقييمه فشل، بغض النظر عن تقييمي له. هاي الاشياء ما معقول نطرحها ونسوي يأس ونعجز. احنا خلاص والله القصه اللي ذكرتها التيارات المدنيه فشلت استاذ مشرق، يعني اذا تتذكر بشكل جيد. نعم. النائب علاء الركابي تم محاصرته داخل مجلس النواب من اعترض، هو عنده حصانه، اعترض على تعديل قانون الانتخابات، تم حاصروه واعتدوا عليه، وطلع في فيديو تحدث. السلطه لا تحمي، يعني المنصب لا يحمي، هذول بيتهم سلطه ويتخيلون هاي السلطه. نعم. صوتك عالي، فدوا روح لوجهك، صوتك عالي. والكثير من الاعلاميين مثلك اللي صوتهم عالي ومشرق صوته عالي، وما جاي نسكت عن الحالات السلبيه اللي بالمجتمع موجوده. بالنهايه هاي المجتمع يحتاجنا انه نكون موجودين. والله فلان صار قوي وبيده سلاح لازم نسكت عنده. انا هسه انتقدت اصحاب السلاح قدامك وانتقدهم دائما وبعد ولازم نوصل للناس نوعيهم. انت تريد الثوره تطلع من رضا علوان، لو تطلع من بيوت القادحين، تطلع من هاي البيوت الصاحبه الم. ما احنا تركناهم وقعدنا في بروجنا المشيده وما قمنا نتواصل ويا الناس، وطينا مساحات لاصحاب السلاح توصل لهم.
وتجهلهم وتشتريهم بمبردة، تشتريهم ب50,000. لذلك يجب أن نعود إلى مناطق اللي كان الحين أستاذ عدنان.